لبن، شوية بابريكا، شوية ملح، شوية فلفل أسود، شوية ثوم بودر، شوية بصل بودر. نكسر بيضة، نحط الدجاج، نحط شوي خل، شوية سكر، شوية ملح، شوية فلفل أسود، قرفتين صغار مايونيز. في عندنا بطاطا فريش راح نقسم بالنص. خميسة التشيكن تندر حاطين هني 3 كواتش وسط، ونحط قفشة كاتشب وشوية ماسترد، من بهارة الكيجن، شوية ملح، فلفل أسود، شوية ثوم بودر، شوية بصل بودر. أحفظ فيه شوية البطاط. بعد 5 دقايق راح نشيلهم نحطهم. حطيناهم بالصينية، نحطهم بالثلاجة تقريبا نص ساعة، بعدها نقليهم. هني راح نحط كوب طحين، بطاط نشا، قرفة صغيرة بابريكا، قرفة صغيرة ملح، قرفة صغيرة فلفل أسود، قرفة صغيرة ثوم بودر، قرفة صغيرة بصل بودر. راح نحط حبة حبة بالطحين. بعد ما حطيناهم بالطحين والبيض مرتين ونحطهم بالزيت.